قرارات البنوك المصرية بتقلب سعر الدولار خلال أيام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المشاهدين في فيديو جديد من فيديوهات اقتصاد 360. تخيل معايا كده تصحى من النوم تلاقي فلوسك كده بقدرة قادر زادت فجأة، وفي نفس الوقت الزيادة دي ممكن تكون سبب في غلو الأسعار وارتفاع سعر الدولار وضغط جديد على جيبك. احنا داخلين على ايام مش عادية خالص. هل هتتحدد بقى مصير مليارات الجنيه اللي جوه البنوك، وهتحدد كمان الدولار هيطلع ولا هينزل؟ طب الاسعار ممكن تولع اكتر، ولا البنوك عندها مفاجأة محدش كان متوقعها؟ خلال يومين بس قرارات جديدة هتتاخد، واللي فاهم اللعبة هو بس اللي هيكسب، واللي مش واخد باله ممكن يخسر من غير ما يحس. طب ايه اللي حصل وايه اللي ممكن يحصل خلال يومين اتنين؟ عاوز تعرف؟ هقولك، بس عشان اقولك لو اول مرة بتشوفني ما تنساش انك تدعمني باللايك سبسكرايب وشير للفيديو، لان طبعا ده بيدعمنا كتير جدا ان احنا نكمل في محتوى اقوى وحصري. وزي ما عودتك كل مرة، قهوتك الحلوة وحصلني. ناس كتيرة فاكرة إن الشهادات خلاص خلصت، وإن اللي ممكن يحصل خلاص انتهى، بس الحقيقة اللي جاي أخطر بكتير من اللي فات. بداية 2026 من يناير مش مجرد بداية لسنة جديدة، دي بداية مرحلة اقتصادية مختلفة تماما عن 2025. مرحلة فيها فلوس هتتفك، وسيولة هتنزل السوق، وقرارات بنوك هتأثر على كل بيت في مصر. السؤال بقى اللي بيطرح نفسه، هل البنوك دي هتلم الفلوس دي تاني، ولا هتسيبها كده تنزل السوق؟ طب ولو نزلت احنا بقى رايحين على فين؟ في الفيديو ده هوضح لك كل حاجة. خلونا كده نتكلم بهدوء وبالعقل ونفهم ايه اللي ممكن بيحصل حوالينا. احنا خلال ايام قليلة يمكن نكون داخلين على تغيرات اقتصادية مهمة جدا، تابعة من قرارات محتملة من البنوك المصرية وليست البنك المركزي المصري، وتحديدا البنوك الحكومية الكبيرة. زي مين؟ ما هم الاثنين اللي ماسكين زمام الأمور في مصر كلها، البنك الأهلي المصري رقم 1 ورقم 2 بنك مصر. القرارات دي مش قرارات عادية، دي قرارات هتأثر على سعر الدولار، معدلات التضخم، الأسعار، وسلوك الناس كمان في الاستثمار أو حتى الإنفاق. كل ده مع بداية يناير 2026، يعني في توقيت حساس جدا. ليه بقى الأيام اللي جاية مهمة؟ ليه الأيام اللي جاية مهمة؟ ببساطة كده لأن بداية من 4 يناير هيبدأ استحقاق شهادات ال 27% لو تفتكرها السنوية، وال 23% الشهرية، ودي شهادات اتربط فيها أرقام ضخمة، مليارات المليارات، ومش مبالغة لو قلنا مليارات. يعني استحقاق الشهادات هيبقى في الشهر ده، ولو واحد عامل شهادة ب100,000 جنيه يعني العائد بتاعها 27% سنوي مع استحقاق. هيفتح حسابه هيلاقي كده بسم الله الرحمن الرحيم في حسابه، سواء بقى جاري أو توفير، هيلاقي 127,000 جنيه في حسابه. دول اتحطوا على أصل المبلغ اللي هو كان كام؟ 100,000 جنيه. يعني سيولة جديدة دخلت الحساب. أما اللي كان عامل بقى شهادات 23% بيقبضها كل شهر، ده بيصرف عادي، بس في الآخر أصل المبلغ بقى هيرجع له في حسابه. هنا بقى هنلاقي إن العائد صغير، بس هنا هتيجي المشكلة. إيه هي المشكلة؟ إن هو بيقبض؟ لا خالص، هنا المشكلة في السيولة. أزمة السيولة في وجهة نظر البنك. السيولة دي لو خرجت مرة واحدة هتعمل ايه؟ ناس هيبقى معاها فلوس، وناس نازلة السوق، وانفاق استهلاكي بيزيد، واسعار بتطلع، وتضخم بيكبر، وده يعتبر بالنسبة للاقتصاد كابوس. عشان كده البنوك قدامها سيناريوهين مالهمش تالت. السيناريو الاول ان هم يعملوا شهادات جديدة مش بنفس جنون بقى ال27، لا خالص، هتبقى قريبة شوية. يعني ممكن نلاقي شهادات 18%، 19%، يوم البنك خلاص بقى ما تهب منه يعملها 20%، بحيث ان هو يمتص السيولة دي وتلم الفلوس اللي اتبعترت وتقلل الانفاق وتهدي التضخم شوية. ليه ممكن تعمل كده؟ عشان البنك المركزي
خفض الفايدة 100 نقطة أساس آخر اجتماع لو تفتكر، وده مش مغري قوي للبنوك إنها تحط فلوسك عندها. فالبنوك ممكن تقول لأن أنا أطلع شهادة واستفيد بالسيولة، ودي كمان استثمارات تانية أكتر ربحية. السيناريو بقى التاني لا شهادات ولا حاجة. يعني إيه؟ يعني خلاص ممكن البنوك تقول لك الموجود كفاية وتكتفي بشهادات ال 17% اللي هي موجودة دلوقتي، اللي هي اصلا شهادات طويله الاجل، وده معناه سيوله حره، فلوس تنزل السوق وتضخم محتمل. وده السيناريو الاقرب لحد دلوقتي، لان طرح شهادات بعوائد عاليه ده هيعمل ارهاق مالي كبير على البنوك وبالاخص البنوك الحكوميه. طب ايه بقى التاثير الاقتصادي لو السيوله دي ما اتلمتش؟ ناس كتير هتشتري اكتر، الطلب هيزيد والاسعار هتعلى والتضخم هيزيد. وهنا بقى البنك المركزي هيدخل على الخط، والمفروض في اجتماعه اللي جاي ده ممكن يرفع الفايدة. حلو، ده بالنسبة للشهادات اللي موجودة دلوقتي. طب بالنسبة للدولار، رفع الفايدة غالبا بيؤدي لزيادة تكلفة التمويل، يعني بيضغط على الجنيه أكتر، وهيبقى الدولار اتجاه صعودي للزيادة. يعني باختصار حضرتك، سيولة بتساوي تضخم، فايدة أعلى، دولار أعلى. الناس كلها هتعمل بفلوسها إيه؟ هنا بقى هيجي السلوك البشري. في ناس هتكمل شهادات تقول لك بص يا عم انا مش عايز مخاطره ولا وش ولا وجع دماغ، انا احط فلوسي بعائد ثابت واريح دماغي. ناس تانية هتقول لك لا يا عم انا مش هحط شهادات، انا في الذهب هو اللي كل يوم في الطالع، انا احطها في ذهب. وكمان في اسعار ارتفعت في 2026 وفي طلب كبير جدا على الذهب، وفي ناس بتحب ان هي تحوط احسن من التضخم، وده هيضغط على اسعار الذهب محليا. في ناس هتقول لك لا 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 يا عم، لا ذهب ولا شهادات، انا اشتري عقار واجره ويبقى في الاخر برضه هو ملك. يبقى ده محتاج مبلغ اكبر وصبر، ومش كل الناس بتفهمه. طيب ناس تقول لك لا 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 يا عم، لا عقارات ولا ذهب ولا شهادات، انا احط في اذون خزانه، عائد مرتفع، مخاطره شبه معدومه، يعني ما فيش اصلا مخاطره. عندك كمان الاذون الخزانه عندك 3 شهور و6 شهور و9 شهور، ودي حاجه بقى 100 100. لا احط بقى فلوسي سنين واقعد جنبها ولا الكلام ده خالص. وده بيخليها خيار ممتاز للناس اللي عايزه ربح وامان وسيوله سريعه. يعني 3 شهور دي ما تعتبرش مده وهتاخد فلوس. يعني ملخص المشهد يا عزيزي المشاهد، احنا داخلين على ايام فارقه في الاقتصاد المصري. قرارات بنوك، سيوله ضخمه، تضخم محتمل، وتحركات في الدولار. كل ده مرتبط بسؤال واحد: البنوك هتعمل ايه؟ الايام اللي جايه بقى هي اللي هتجاوب، وهتابع مع حضراتكم خطوه بخطوه خطوه بخطوه. وده وصلت معايا لنهايه الفيديو، مش هوصيك بقى انك تدعمني باللايك سبسكرايب وشير للفيديو، لان طبعا ده بيدعمنا كتير جدا ان احنا نكمل في محتوى اقوى وحصري. دمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام.